السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير عليكم جميعا من داخل مطبخ أسماك مليكة. بنحييكم النهاردة يا جماعة بفضل الله. معانا الزيت والليمون والسنجاري والمشوي الردة زي ما عودناكم كل يوم جديد. بس قبل ما نكمل الفيديو معاكم إن شاء الله يا ريت تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، وبدعمكم مستمرين إن شاء الله. ده يا جماعة المشوي الردة هو زي ما انتم شايفين، ده السنجاري والزيت والليمون زي ما انتم شايفين كده. ان شاء الله النهارده يا جماعه هنوريكم طريقه عمل السنجاري. طبعا هي بتتفتح ساقة السنجاري، بتتفتح من ظهرها زي ما انتم شايفين كده، وبتحط لها التتبيله بتاعتها والحشو والزيت والليمون. بتنضف بطنه بس، وزي ما هو تشرح من الجنب. ان شاء الله يعجبكم الفيديو النهارده. زي ما انتم شايفين كده الشغل ده كله متنضف كده جاهز على الشغل على طول. ده يا جماعه زي ما انتم شايفين كده البلطي بيطلع مرارته ماشي ومقفول زي ما هو من غير ما يتفتح. بيطلع مرارته كده، يطلع مرارته وبعد كده بيشطف كويس وبعد كده بينزل على النار. تابعوا معانا يا جماعه، مكملين معاكم يا جماعه البوري والطغار والبلط الدباش بسم الله ما شاء الله، والوسط والصغير. ومعاكم برضو الجمبري الفراولة اللذيذ ده ما شاء الله عليه. والكابوريا، كابوريا الدكورة، النتي المبطرخة بالواحدة اهيت يا جماعة اهيت. الجمبري القزاز الكبير الحلو ده، جمبري الشركوس للناس اللي بتسأل عليه، ده بتاع الرز والمكرونات والشرب. السبيط البلدي المحبر اهوت، الدنيس والسبيط والسمك المبروكة. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة مشوي ردة. بفضل الله كل يوم جديد معاكم مستمرين، وان شاء الله يا رب نكون عند حسن ظنكم. تحياتي لكم ابو مليك.